السلام عليكم اصدقائي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما نطولش عليكم بزاف، تيكون هذا هو نهاية ديال la vidéo ديال الملخص ديال اليوم ما بين مباراة اتحاد طنجه والمغرب التطواني، ديربي الشمال اللي كينتهي بالفوز ديال اتحاد طنجه. العودة القوية ديال متولي كما شاهدتوا معنا. اتحاد طنجه دار تعاقدات مهمة، منها متولي المودن الواصلي ديال اللاعب ديال الرجاء سابقا. المهم كنتمنى يكون هذا الفيديو هذا نال الاعجاب ديالكم. خليو لينا الاراء ديالكم، تفاعلوا معنا الاخوان، لان مده هذه ما نشرنا في هذه القناة هذه. كاينه القناة الاولى اللي كنشاركوا فيها المعلومات ديالنا اللي كتعرفوا كما كتعرفوا الاخبار والمعلومات ديال قانون الهجرة بفرنسا وبالدول الاوروبية. المهم الاخوان نخلي لكم حتى الانستغرام ديالنا في صندوق الوصف والرابط ديال القناة الاولى مروكي في فرنسا. كنتمنى تدخلوا لعندنا تما، مرحبا بكم. خليو لينا les j'aime ديالكم اصدقائي، ما نطولش عليكم. كان معكم خوكم سيدو، نتلاقاو في فيديو ما احسن من هذا ان شاء الله. شكرا لكم.